السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم عالم اسراء رجاء. نتمنى دائما نلقاكم بخير وعلى خير، بالصحة وعافيه يا رب. اليوم جيتكم une nouvelle vidéo خفيفة ظريفة، نشارك معكم مشتريات خفيفة تاع كل يوم. تعرفوا باللي القضيان كاع ما يكملش، وحين نحضر معكم وصفه عشاء خفيفة وبنينه وسهلة، هكا تحضروها من تكونوا مقلقين. escalope panée او les nuggets، هاد الوصفة انا مولفه ناكلها في واحد ال pizzeria، يحضروها بطريقة اكثر من رائعة، خصوصا يحضروها يقدموها مع واحد صلصه اللاري تجي بزاف بنينه. انا دائما نحضرها في البيت، ولكن هاد الخطرة حاولت اني نديرها بطريقة اللي يديروها بها هما، تجي بزاف بنينه. وفي الاخير حنشارك معكم عصير الفراوله. كان عندي كمية في المجمد، قلت علاش نخليها، لازم نليكيديها باش هكذا نعاود ندير كمية واحدة اخرى لهذا العام ان شاء الله. كيما شفتوا كنت شريت هذاك la lessive تاع الماشينه، هو 3 لترات ب 45 الف. انا ماشي ندير في الاشهار، ولكن بزاف مليح ويخرج القش الابيض، يخرجه يشعل. وشريت هذاك ال dégraissant، تعرفوا نحتاجه مرة هكذا في الظهر تاع المقالي ولا في اليدين ولا في اليدين تاع الكوكوطه، يخرجهم يشعلوا. كما تعرفوا راه قريب رمضان، حاولت اني هكذا نقص عليا مرة على مرة نشري شوية صوالح. كما تعرفوا انا هاد المرة ان شاء الله ما نشري الاواني بزاف، parce que راه عندي الحمد لله، دوك نبقى دائما نشري ونخبيهم في الخزنة. دوك راه عندي حنشري حاجة خفيفة. شريت هذوك les boîtes، كانوا الكبار زوج ب 15 mille والصغار شريتهم 3 ب 10,000. شريت هذاك ال torchon نستعمله بزاف بزاف. شريت هذاك le jus البيض اللي تعرفوا راه كارثة، راه يدير 20 دينار حتى 25 دينار، ان شاء الله ربي يحط رحمه. وشريت هذيك كمية تاع الجوز 20,000 ولا 30,000، والله ما عقلت، parce que انا نحب هكذا des fois الصباح ولا في العشية ناكل هكذا حبات تاع الجوز، تعرفوا بلي غني بالمغنيسيوم ومليح. وشريت طوماطيش، كيما شفتوا راها النار تشعل، راه دير من 17,000 حتى ل 20,000، والله كارثة تاع الاسعار، ان شاء الله ربي يرحمنا. هنا جبت هذيك كمية تاع les escalopes كيما شفتوا، نقيتها غسلتها مليح بالخل ودرت لها دوك التوابل، درت ملح، فلفل اسود، سكنجبير، درت فلفل احمر، درت كركم، ودرت خلطه تاع الدجاج. ما حين ندير توابل بزاف ولكن تجي بزاف بنينه. درت هنايا معلقه صغيرة تاع la moutarde، الا ما كانتش عندكم عوضوها بمعلقه صغيرة تاع الخل، ودرت ايضا معلقه كبيرة تاع كيتشوب، ايضا الا ما كانتش عندكم ديروا معلقه صغيرة تاع طماطم مصبره. هكذا لازم دائما تلقاو الحلول، ماشي غير حاجة نقول لكم ما تكونش عندكم تقولوا ما نديروش. درت هنا سنة تاع الثوم كيما شفتوا، درت جوج معالق كبار تاع الزيت وكمية تاع المعدنوس كان عندي في ال congélateur، خلطتهم مليح. درت هاد la marinade وغطيت les escalopes تاعي بهكذا papier film وخليته يشرب. هنا من الاحسن تخليوه يشرب حتى تقدروا ديروه الصباح ومن بعد العشية تقدموه. انا خليته حوالي 3 سوايع parce que كنت هكذا جبته مع العشية، خليته يشرب مليح. راكم تشوفوا هنا شحال ما قعد يشرب. هنا كنت وجدت كمية تاع la chapelure او خبز يابس مرحي، وهنا جبت البيض ضربته درت فيه قرصة تاع الملح. وراكم تشوفوا فرشت papier cuisson، دائما نحب نخدم خدمة نقية، ما نبغيش هذيك الخدمة تاع مفيش. هنا راكم تشوفوا راني نغطس في les escalopes تاعي في البيض ومن بعد نديرها في la chapelure هكذا. كي نوجدهم كامل عاد نبقى نقلي باش هكذا تجيني الحالة سهلة ويقعد لي ال plan de travail تاعي نقي. هنا درت كمية تاع الزيت تسخن وبديت نقلي في les escalopes تاعي او les nuggets. هنا في هاد اللقطة على بالكم باللي غطست les escalopes به بصبعي، قليت كلش. راكم تشوفوا نديرهم ينقلاو. وهنا ماذا بكم كي تكون الزيت تاعكم سخونة نقصوا لها شوية باش هكذا ما ينحرقوا لكمش من برا والداخل يقعدوا لكم خضر. هنا باش يجيوكم مقرمشين والداخل يجيو طريين. مرة على مرة قلبوهم كما راكم تشوفوا. راكم تشوفوا وصفه سهلة تحضروها في وقت قصير. هاي دي بعد ما طابوا جاو بزاف بنان، قدمتهم مع صلصه مايونيز وصلصه الكاتشوب وبالصحه والراحة. ونروحوا نحضروا العصير تاعنا تاع الفراوله. هنا كانت عندي كمية تاع فراوله في congélateur، عندي هذاك ال pot تاع الياغورت بذوق التوت والفراوله وكمية تاع الحليب والسكر. راكم تشوفوا هنا حطيتهم في ال récipient تاعي، حطيت ديك الفراوله زدت عليها علبة تاع الياغورت، ولهنايا الحليب تحكموا فيه نتوما على حسب، لا بغيتو العصير تاعكم يكون ثقيل كثروا الحليب، نقصوا الحليب، وإلا بغيتو خفيف ديروا كمية كبيرة. راكم تشوفوا ورحيته هنايا. حتى يكون واجد. وهنا كما راكم تشوفوا كان العصير تاعي جاهز، جا بزاف بنين. نتمنى هاد la vidéo تكون عجبتكم. قال لي غير نقول لكم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين.